الدين يعني بإيجاز كده هو رسالة توعية على إدراك الفضائل، إدراك الحقيقة. الفضائل اللي هي أصلك، اللي هي إيه؟ اللي هي الحب، اللي هي الخير، اللي هي الرحمة، اللي هي الجمال، اللي هي الحب الغير مشروط، اللي هي السلام، اللي هي الحقيقة. كما يقول الناس أو بعض المستنيرين: نقل رسالة السماء إلى الأرض. وهي في الآخر وفي الأول هي رسالة واحدة لكل البشر، لكن الرسالة دي علشان في وعي